السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب، لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا مزيان، تكونوا لاباس، يكون كلشي هو هذاك. donc نشوفوا la correction ديال ال contrôle الثالث، النموذج الثاني، الثالثة اعدادي من طبيعة الحال. اذا كما وعدتكم راني حطيت لكم النموذج الاول وهذا النموذج الثاني. لاحظوا معي واحد المسألة مهمة، ان بعض الاسئلة عاد تكرر في هذا ال contrôle نفسها، وبالتالي ان شاء الله في ال contrôle اللي غدوزو غتلقاو تقريبا نفس الاسئله. واخا، donc l'exercice الاول: répondez par vrai ou faux. Donc le cuivre réagit avec l'acide chlorhydrique. Donc هادشي راه شفناه، لكن شفناه في ال contrôle الاخر كان على شكل جدول. دابا شفتو les phrases ما فيهم جدول. Donc هادي قلنا c'est faux. واضح؟ Donc هاد ال contrôle جاوبنا هاد l'exercice الاول، اما les exercices اللي جايين راه مختلفين. La formule chimique de la solution chlorure d'hydrogène HCl. واش هذه هي la formule chimique ديال chlorure d'hydrogène؟ Donc c'est faux. علاش؟ لان chlorure d'hydrogène هو H plus، ياك؟ Plus Cl moins. اما هذا راه غاز، هذا اللي عقلتو هو الغاز اللي كينتج في la combustion ديال من؟ في la combustion ديال PVC. صافي، داك الغاز اللي كينتج في la combustion ديال PVC سميناه HCl. لكن حنا دابا كنهضروا على la solution. ملي كنقولوا solution خصو يكون عندنا les ions H plus و les ions Cl moins، ملي نهضروا على la solution chlorure d'hydrogène. Très bien. دوزو la question الثالث: l'hydroxyde de cuivre. L'hydroxyde de cuivre est un précipité vert. Donc ملي كنشوف ال cuivre كنعرف ان ال précipité راه bleu. Donc هادي c'est faux. Donc هذا ما كانش عندنا في التمرين الاخر هذا السؤال. Donc ال cuivre راه précipité bleu، ولكن هو قال لي vert، donc خطا. L'équation réduite، يعني المعادله المبسطه ou bien simplifiée، soit كنسميوها réduite soit كنسميوها simplifiée، de réaction de l'acide chlorhydrique avec le zinc. دابا شوف، قال لك داك la réaction ديال l'acide chlorhydrique اللي هو هذا H plus Cl moins مع le zinc، لكن دابا l'équation réduite ماشي l'équation bilan. L'équation bilan هي l'équation كامله كنكتبوها. دابا l'équation réduite كنحيدو هاد الايون اللي تيكون spectateur، هاد الايون المشاهد كنحيدوه. وشنو تنخليو؟ كنخليو غير H plus وداك الايون اللي عندنا اللي هو ال zinc. ال zinc le symbole ديالو هو Zn. دابا لاحظ معايا، donc دابا حنا هذا normalement مع من خصو يتغير؟ خصو يتغير مع Zn. لاحظوا هما شنو عطاني هنا؟ Zn deux plus. Donc هذه خطأ، خص تكون Zn هنا، وبالتالي حتى هذه غادي تكون خطأ. واضح؟ Très bien. ردوا البال، l'équation راه كتكتب على هذا الشكل، كتكتب H deux plus plus Zn، ماشي Zn deux plus. هادشي شنو كيعطينا؟ كيعطينا H deux زائد Zn deux plus، يعني deux plus ما كاش خصها تكون هنا، خصها تكون هنا. هذا هو l'équation الصحيحه، ردوا البال. Très bien. Pour identifier l'ion zinc، باش نبينو، باش نكشفوا على الايون ديال الزنك اللي هو Zn deux plus هذا، on ajoute quelques gouttes d'hydroxyde de sodium، يعني كنضيفو بعض القطرات ديال الهيدروكسيد الصوديوم. Donc هذه vrai. ملي كنضيفو قطرات ديال الهيدروكسيد ديال الصوديوم على داك la solution اللي فيه les ions Zn deux plus، كيتكون لنا داك ال précipité bleu، عفوا، داك ال précipité blanc gélatineux، يعني الابيض الهلامي. D'accord. Très bien. La question 2. Relier chaque espèce chimique de les espèces à certains de ses propriétés. Donc هاد ال question هذا راه هو نفسه اللي درناه في ال contrôle اللي حطيته لكم من قبل. اللي ما شافوش يرجع ليه. المهم باش نتاكد انكم شفتوا ال contrôle هذا، غنسميه واحد وهذا جوج وهذا ثلاثة وهذا أربعة وهذا خمسة وهذا ستة، وهذا نسميه A وهذا نسميه B وهذا نسميه C وهذا نسميه D وهذا نسميه E وهذا نسميه F. يلا في les commentaires قول لي واحد مع من، وجوج مع من، ثلاثة مع من، وأربعة مع من، وخمسة مع من. نعطيكم مثال، مثلا ستة شكون هو؟ هو Cl moins. شكون هو؟ Un précipité blanc avec un solution de la soude، لا، ion non métallique. اذا ستة مع E، donc ندير ستة في ال commentaire، دير ستة حداها E. بين قوسين، صافي. يعني 6 راه غادي نربطها مع E. يلا جاوبوا باش نعرفكم واش خدمتوا ال contrôle اللي فات، وخدموا les contrôles بجوج، وغنزيدكم الثالث باش تجيبوا 20 على 20 ان شاء الله. 3 complétez les phrases، باش ما ننساش ثاني دابا نسيت حتى في هاد ال contrôle نسيت، راه غتلقاو هاد ال contrôle في صندوق الوصف وخدموه وعاد جيو شوفوا ال correction، وغتلقاو كذلك ال lien ديال الرابط دخلوا ليه باش تاخذوا ال PDF ديالو. واخا نسيتها ماشي مشكل. La question 3 complétez les phrases. عندنا هاد les phrases خصنا نكملوهم. لاحظوا ما كيعطوناش les mots، ولكن خصنا حنا نفهمو ونعطيو الكلمة المناسبه، نكونوا حافظين الكلمات كيفاش كيتكتبوا. واخا سيدي مزيان. L'acide chlorhydrique عرفناها، l'acide chlorhydrique ياك هو H plus Cl moins réagit avec les métaux. مزيان ساهل. مع من كيتفاعل l'acide chlorhydrique؟ كيتفاعل مع le fer زيد مع من اخر et l'aluminium زيد مع من كيتفاعل اخر et le zinc. تبارك الله عليك. زيد شنو اخر؟ صافي ما كيتفاعلش مع le cuivre. Et ها هو قال لي mais ne réagit pas، خص تكون واحد pas هنا، ne réagit pas avec quoi؟ Avec le cuivre، لكن ما كيتفاعلش مع ال cuivre. واضح؟ Très bien. B l'hydroxyde de sodium، الهيدروكسيد ديال الصوديوم réagit كيتفاعل avec les métaux. دابا الهيدروكسيد ديال الصوديوم قبيلات هضرنا على l'acide chlorhydrique، دابا هذا الثاني مع من كيتفاعل؟ كيتفاعل فقط مع الالومنيوم ياك، وشنو اخر؟ Et le zinc. تبارك الله عليكم. Et le zinc et ne réagit pas avec les métaux. شكون هما؟ Le fer ما كيتفاعلش مع le fer et le cuivre. صافي. اذا دابا هاد الهيدروكسيد هذا لاحظنا انه كيتفاعل فقط مع جوج، كيتفاعل مع الالومنيوم ومع le zinc، لكن ما كيتفاعلش مع le fer وما كيتفاعلش مع le cuivre، هادشي شفناه في الدرس. اما l'acide chlorhydrique كيتفاعل مع le fer ومع الالومنيوم ومع le zinc وما كيتفاعلش مع le cuivre. اذا le cuivre ها انت شوف ها هو ما كيتفاعلش مع les solutions acides وكذلك ما كيتفاعلش مع les solutions basiques، لكن le fer ما كيتفاعلش مع les solutions basiques لكن كيتفاعل مع les solutions acides. مزيان اسيدي، très bien. دوزو l'exercice 2. واخا سيدي sur une quantité de poudre de fer، يعني عندنا واحد la quantité ديال poudre de fer، on lui ajoute quelques gouttes de l'acide chlorhydrique، يعني هاد عندنا واحد البودر واحد المسحوق ديال الحديد، شنو غنضيفو ليه سيدي؟ غنضيفو ليه l'acide chlorhydrique، هادشي اللي كيهمنا. زيد on observe، نلاحظ، ماذا نلاحظ؟ Un dégagement d'un gaz، اذا لاحظنا صعود واحد الغاز، هذه مهمه، qui produit une détonation، يعني كيدير واحد الفرقعه avec la flamme، ملي كنقربوا ليه la flamme كتوقع فرقعه. اذا اول حاجة كما شرحت لكم في ال contrôle الاخر خصني انا ندير l'expérience نرسمها باش نشوفها. اذا شنو عندي؟ عندي واحد le tube à essai وعندي فيه واحد la quantité ديال واحد البودر ديال من واحد المسحوق ديال الحديد. وشنو ضفنا لهذا المسحوق ديال الحديد اسيدي؟ ضفنا ليه l'acide chlorhydrique، يعني ضفنا هذا هنا. اذا هذا la solution اللي عندنا هنا هو l'acide chlorhydrique. اذا شكون هذا؟ هذا le fer Fe، وهذا اللي ضفناه هنا هو l'acide chlorhydrique. شنو هي la formule chimique ديالو؟ H plus plus Cl moins. هادشي خصك ديرو في الوسخ ضروري باش تفهم شنو واقع. واخا donner la formule chimique d'acide chlorhydrique. اول حاجة طلب مني هي la formule chimique ديال l'acide chlorhydrique. La formule chimique ديال l'acide chlorhydrique خصها تكون عندي مفهومه، هي هذه او محفوظة، H plus plus Cl moins. Écrire l'équation bilan de cette réaction، يعني خصنا نكتبوا l'équation لكن l'équation bilan المعادلة كلها. واخا سيدي حنا شنو عندنا؟ شنو كان عندنا في البداية؟ Les réactifs شكون هما؟ استسمح هو le fer، زيد ال réactif الثاني شكون هو؟ هو H plus plus Cl moins اللي هو l'acide chlorhydrique. شنو كينتج؟ ها هو قال لنا واحد dégagement ديال واحد الغاز. شكون هو داك الغاز؟ هو H2، خصو يكون معروف محفوظ، لانه هو اللي كيدير لنا la détonation، كيدير الفرقعه مع la flamme. زيدو شنو غينتج اخر؟ غينتج لنا الايون ديال الحديد، شكون هو؟ Fe 2 plus. زيد شنو اخر؟ زائد هاد ال ion spectateur، هذا مشاهد ما كيوقع ليه والو. انا ديما تنقول للتلاميذ شوف حنا دابا كنهضروا المدابزه نايضه العصا. يعني الحديد كيتضارب مع H plus. هاد H plus شنو كان عنده؟ ناقصو الكترون، فكيجيو كياخذ الحديد جوج. ها هو خدا الحديد بجوج، شكون اللي خداهم ليه؟ خداهم ليه هذا، لكن هذا غا مشاهد، عا كيتفرج ما كيدير والو، عا مشاهد وكيصفق. donc شكون هادو ما وقع ليهم والو. Voilà. Donc شنو قلنا؟ Donc هاد l'équation n'est pas équilibrée، خصنا نوازنوها. واضح؟ خصنا نوازنو l'équation. نوازنو l'équation، عندنا هنا H 2 وهنا عندنا H، donc هنا غادي نضربو في واحد جوج. درت اقواس وضربت في جوج، لكن هنا ما عندناش هاد جوج في الاقواس، غنديرها هنا. علاش؟ لان هنا ملي ضربت في جوج ولاو عندي جوج Cl moins. علاش ضربنا هنا في جوج؟ هنا ضربنا هنا في جوج باش يولوا عندنا هنا جوج ديال Cl. اذا ها هما هنا جوج ديال Cl وهنا جوج ديال H وهنا جوج ديال H. اذا l'équation هي دابا bien équilibrée، حتى les charges، لان دابا عندكم نتوما كتضاف لكم شي حاجة جديدة في هذا العام، هي ان les charges خصهم les charges يكونوا bien équilibrées. عندي هنا جوج، هنا حتى هنا خصهم يكونوا جوج. منين جينا جاتنا هاد جوج؟ ها هي جوج في واحد، اذا هي ناقص جوج، ناقص جوج زائد جوج هي zéro، لان هذا solution، و la solution خصو يكون neutre، يعني محايد. وباش يكون la solution محايد، عندي هنا deux charges plus هي plus deux، وهنا moins deux، donc moins deux هي zéro. Donc هاد la solution تيكون neutre. عقلوا على دائما les solutions هادو تيكونوا ce sont des solutions neutres، بحال هذا plus و plus deux وهنا moins deux، donc هي ال résultat zéro، وهذا واحد وهنا واحد، ناقص واحد هي ال résultat zéro. Donc la solution تيكون neutre. هادي explication باش تفهموا الامور مزيان. La question 3: donner le nom de gaz dégagé. شنو سميت داك الغاز اللي طلع السي؟ ها هو هذا. اش كنسميوه هذا؟ كنسميوه، راه شرط ليها، قلت لكم راه ضروري غتلقاو هذا السؤال، دي هي راه ملاصقه، dihydrogène، dihydrogène. واضح شنو سميتو؟ On peut le détecter. كيفاش ممكن نعرفوه؟ باش كنعرفوه par une flamme. كنديرو la flamme، واحد الشعلة، بلا ما ندخلو نكبر عليكم، ديما نكتب par une flamme ورا السؤال صحيح. Si on considère que cette réaction produit، دابا الاستاذ هذا اللي عطى ال contrôle بغى يربط لكم الدروس بداكشي اللي قريتو دي شحال، لكن من الافضل هاد الامور ما خصهاش تكون صراحه، لكن ماشي مشكل الا لقيتو هادشي خصكم تعرفوا معاه. Si on considère que cette réaction produit 160 غرام، عفوا، 160 centimètres cubes ديال dihydrogène، يعني داك الغاز، الحجم هذا الغاز اللي نتج الحجم ديالو هو 160 centimètres cubes. واخا، donner la relation entre la masse volumique rho et la masse m et le volume. شنو هي العلاقة اللي كتربط rho مع la masse مع le volume؟ هذه خص تكون محفوظة عندكم، هادو خص ولاو عندكم des bases. Donc كنعرف ان rho اش كتساوي؟ كتساوي m sur V. صافي، يعني ان la masse volumique هي الكتلة على الحجم. On donne la masse، عطاونا la masse ديال dihydrogène، ولكن عطاونا la masse volumique. صافي، عطاونا la masse ديال، normalement غادي تكتب H rho ديال H2، تكتب هكا. شحال كتساوي؟ كتساوي 0.08 غرام على اللتر. اذا عطاني la masse، عطاني rho، ياك؟ ها القيمة ديالها، وعطاني le volume. وشنو قال لي يحسب؟ قال لي يحسب la masse. اذا بغيت نجبد la masse من هاد la relation، شنو غتساوي m؟ اش غتساوي m؟ غتساوي rho في V. اذا rho، عفوا، طبعا هنا نحسبوا m ماشي rho. اذا m égale rho fois V. عندي rho ولا ما عنديش؟ هاي 160. وعندي V ولا ما عنديش؟ عفوا، عندي rho، هاي هي 0.08 gramme par litre. لكن لاحظوا هذه بال gramme par litre، وال volume باش عطاه لنا؟ بال centimètre cube. اذا هذا خصني تا هو نحولو للتر. يلا، عندنا 160، هاهي عندنا 160 centimètre cube، شحال غتساوي من لتر؟ تحولوها، كتعرفوا تحولوا. يلا، هذا نخليكم تخدموا في les commentaires، تعطوني ال résultat. Donc غتحولوا هادي، تحولوها للتر وتجيو ديروا application numérique. هذا يعطينا، نديرو application numérique، تطبيق عددي، جوج نقاط. اذا m يساوي rho هي شحال؟ هي 0.08 multiplié، هادي ملي غتحولوها للتر. عطيكم واحد la valeur هنا غتكتبوها تضربوها فيها وتعطيكم النتيجه. يلا قولوا لي النتيجة شحال تكون في les commentaires، والنتيجة غادي تكون عندكم بما اننا كنحسبوا la masse اذا غادي تكون بالغرام. واضح؟ Très bien سيدي، مزيان. اجي donc la question 5، donner quelques précautions à prendre lors de l'utilisation des solutions concentrées. اعطي سيدي بعض الاحتياطات اللي ممكن نستعملوهم في خلال استعمال les solutions concentrées. اعطونا بعض الاحتياطات اللي ممكن نستعملوهم حين استعمال les solutions acides et les solutions basiques. Donc تا هاد السؤال نخليكم تجاوبوا عليه في les commentaires. انا كنبغيكم تتفاعلوا، الله يرضي عليكم. هاد السؤال انتم تشوفوا الاصدقاء ديالكم وحتى نتوما شاركوا في هذا السؤال هذا، لانه سؤال كيتعلق بالحفظ فقط، ما فيه لا فهم لا والو. Donc بلا ما نجاوب عليه رجعوا للدفتر ديالكم وشوفوا شكون هما هاد الاحتياطات، les précautions هما الاحتياطات اللي خصنا نتاخذوا ملي نستعملوا واحد la solution concentrée. واخا l'exercice 3، on met dans deux tubes. هاد la solution، هاد الدرس مهم، عفوا هاد l'exercice. كنديرو غناخذوا واحد جوج les tubes à essai، يعني غناخذوا جوج الانابيب الاختبار. الانبوب الاول هذا وهذا الانبوب الثاني. زيد سيدي، on met dans deux tubes، tube الاول، deux échantillons d'une même solution incolore X، يعني نديرو فيهم واحد la solution ما عندوش لون. نديرو من ناخذ واحد la solution نكبو منه واحد الكمية هنا ونفرغو منه واحد الكمية هنا، هذا هو la solution X. واضح؟ زيد سيدي، مزيان. هاد la solution ما عندوش لون. واخا، et on effectue les tests d'identification des ions suivants، ونكشفوا على les ions شكون هما اللي كاين فيه. دابا هاد la solution فيه واحد les ions والدور ديالنا نعرفوهم. واخا، on ajoute au premier tube à essai، donc هذا نسميوه واحد وهذا نسميوه جوج. في الاول شنو غادي نضيفو؟ Le nitrate d'argent، غنضيفو ليه le nitrate d'argent. هنا غنضيفو ال nitrate d'argent، اذا خصني نكون عارف شنو هي la formule ديال le nitrate d'argent. يلا شنو هي la formule ديال ال nitrate d'argent؟ هي Ag زيد Ag plus زيد plus NO3-. تبارك الله عليك، مزيان. Et on remarque la formation d'un précipité blanc، اذا لاحظنا تكون واحد الراسب ابيض qui noircit en présence de la lumière، كيولي سيدي ابيض مع وجود الضوء. اذا تكون لنا واحد ال précipité هنا ابيض، لكن مع وجود الضوء، مع وجود الضوء، c'est clair، مع وجود الاشعة ديال الضوء، مع وجود الاشعة ديال الضوء، اش كنلاحظوا؟ كنلاحظوا انه غيولي اسود، ما يبقاش ابيض هذا ال précipité اللي تكون هذا. اذا مباشرة كنعرف ان هذا ال précipité ملي كيولي اسود راه هو AgCl. اذا شكون الايون اللي كان عندي هنا؟ راه الايون اللي كان عندي هنا هو Cl-، ملي ضفت ليه Ag شداتو ونزلاتو لتحت. واخا، تبارك الله علينا، مزيان سيدي. Le tube الثاني شنو عندنا؟ ضفنا فيه ال hydroxyde de sodium. اذا هاد le tube à essai الثاني هذا ما غاداش نضيفو فيه nitrate d'argent، وانما غنضيفو فيه hydroxyde de sodium. شنو هو ال hydroxyde de sodium؟ هو Na، نكتبوه بالحمر باش يبان لكم، هو Na plus HO-. عقلوا عليه، هذا هو اللي ضفنا دابا في le tube الثاني. علما ان X la solution اللي كان عندنا في البداية راه نفسه، هو هذا اللي كان هنا هو هذا اللي كان هنا. واضح؟ لكن هنا ضفنا، شنو ضفنا؟ ضفنا Ag plus NaNO3-، وهنا ضفنا Na plus HO-، هذه HO-. واضح؟ Très bien. اذا سيدي ملي ضفنا هيدروكسيد اللي هو la soude، et on remarque la formation d'un précipité vert، اذا تكون لنا واحد الراسب اخضر، تكون لنا واحد الراسب اخضر. اذا مباشرة ملي كنعرف انا الراسب اخضر راه كنعرف شكون هو هاد ال précipité. اذا الراسب الاخضر تيكون هو FeOH2. واضح؟ هذا précipité انا عرفته. Donc شكون هو الايون اللي كان عندي هنا؟ مباشرة غادي نعرفو هو Fe2+، يعني الايون اللي كان عندي في هاد la solution Fe2+. اذا هنا كشفنا ان الايون اللي كان عندنا هو Cl-،. وهنا كشفنا ان الايون الثاني اللي كاين عندنا في هاد la solution X، هذا اللي هو هذا هو Fe2+. اذا هاد la solution X، شنو هما les ions اللي كان فيه؟ كان فيه Cl moins وفيه Fe2+. اذا دابا نجيو، دابا حنا فهمنا. اذا les questions يجونا ساهلين، très bien. La question الاول: remplissez le tableau suivant، يعني نتمو هاد الجدول هذا. Test d'identification 1، test d'identification 2، يعني هذا الاول وهذا الثاني. Nom de précipité obtenu، donc شنو هو الاسم ديال ال précipité اللي حصلنا عليه؟ اللي AgCl. ها هذاك نقراوها من هنا، chlorure d'argent. اذا سميتو chlorure d'argent. Voilà l'équation de précipitation، كيفاش كيتكون؟ قلنا حنا كان عندنا Cl moins، داك الايون Cl moins شنو ضفنا ليه؟ ضفنا ليه Ag، ضفنا ليه Ag plus، شنو تيتكون لينا؟ كيتكون لينا AgCl. واضح؟ Donc la question اللي من بعد: formule et nom de l'ion détecteur. Donc شكون هو الايون اللي كنكشفو به على Cl moins؟ هو Ag plus. Ag plus، شنو سميتو هاد الايون هذا؟ شنو سميتو؟ Formule et l'ion de formule et nom. La formule كتبناها ولكن مازال طلب منا le nom. شنو كنسميوه؟ Ion d'argent، ايون الفضه. مزيان. Test d'identification 2، le nom ديال le précipité. شنو سميتو هاد ال précipité هنا؟ هيدروكسيد. ديما تبداو القرايه من هنا، hydroxyde de quoi؟ Hydroxyde de fer. L'hydroxyde de fer، اش من fer؟ لان le fer عندنا 3 وعندنا 2، donc هذا le fer 2. هاي le fer 2. L'équation، حنا كان عندنا Fe2+، شنو ضفنا ليه؟ ضفنا ليه الهيدروكسيد، donc غيتفاعل مع HO moins، واش غادي يعطينا؟ غيعطينا FeOH2. كنديرو واحد جوج هنا باش نيكيليبريو l'équation، نيكيليبريو حتى les charges. واضح؟ شنو سميت ال ion détecteur؟ هذا الايون هذا شنو سميتو؟ هذا هو ال ion détecteur، هو اللي كنكشفو به على Fe2+. سميتو ion hydroxyde. صافي، ion الهيدروكسيد. واخا، la solution، la question الاخر طلب مني، قال لك en déduire le nom de et la formule de la solution aqueuse X. هاد la solution هذا شنو هو le nom ديالو؟ قبل ما نعطيو le nom خصنا نعطيو la formule chimique. اذا قلنا حنا في la solution X اكتشفنا ان فيه الايون ديال، اكتشفنا ان فيه Fe2+ في التجربه الثانيه، واكتشفنا في التجربه الاولى ان فيه Cl moins. Donc هادو هما les ions اللي كاين فيه. وباش نيكيليبريو les charges كنديرو واحد deux هنا. Donc هذا هو la solution. شنو كنسميوه هذا؟ كنسميوه chlorure de fer 2. وما تنساوش تشتركوا في قناتكم العلم النافع ببساطة. وهكا كنكونوا سالينا ال contrôle او النموذج الثاني، وكنتمنى ان شاء الله الجميع يحصل على 20 على 20 باش نقولوا ليه excellent. بالتوفيق، الله يسر لكم، ونتلاقاو ان شاء الله مع النموذج الثالث في القريب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.